أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتي أمر الله فلا تستعجلوه. سبحانه وتعالى عما تشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما تشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال ولكم فيها ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل
الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينه ويخلق ما لا تعلمون والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهديكم أجمعين وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهديكم أجمعين صدق الله العظيم. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.